تحياتي أصدقائي صديقاتي في كل مكان، أرحب بكم مرة أخرى في سلسلة دروس تعلم قواعد اللغة الفرنسية مع الشرح باللغة العربية. درسنا اليوم يتعلق ب les verbes transitifs et les verbes intransitifs. Les verbes transitifs et intransitifs أي الأفعال المتعدية والأفعال اللازمة. وكما هو الشأن في اللغة العربية فإن الأفعال في اللغة الفرنسية تنقسم كذلك إلى أفعال متعدية وأفعال لازمة. ونبدأ بتعريف الفعل المتعدي verbe transitif. On appelle verbe transitif نسمي فعل متعدي un verbe qui est accompagné d'un complément d'objet. نسمي فعل متعدي هو ذلك الفعل الذي يكون مرفوق بمفعول به un complément d'objet مفعول به. وفي اللغة الفرنسية تنقسم الأفعال المتعدية إلى نوعين، إما فعل متعدي مباشر أو فعل متعدي غير مباشر. ونبدأ أولا بتعريف الفعل المتعدي المباشر. Un verbe transitif direct se construit avec un complément d'objet direct qui lui est rattaché sans préposition. أي أن الفعل المتعدي المباشر يكون مرفوقا بالمفعول به المباشر في الجملة، وهذا المفعول به المباشر يكون لصيق بالفعل المتعدي المباشر بدون حرف جر sans préposition. وأقدم لكم مثالا: سليم achète une revue. سليم achète une revue. يشتري سليم مجلة. هنا في هذه الجملة لدينا فعل acheter وهو فعل متعدي مباشر. لماذا هو أولا متعدي؟ لماذا هذا الفعل acheter هو فعل متعدي؟ لأنه قد رافقه مفعول به complément d'objet وهو une revue. ولماذا هو فعل متعدي مباشر؟ لأن نوعية المفعول به الذي رافق هذا الفعل هو مفعول به مباشر. مفعول به مباشر، وكما هو معلوم فإن المفعول به المباشر يلحق بالفعل بدون حرف جر، بدون حرف جر sans préposition. والنوع الثاني من الأفعال المتعدية الفعل المتعدي غير المباشر un verbe transitif indirect. Un verbe transitif indirect se construit avec un complément d'objet indirect qui lui est rattaché par l'intermédiaire d'une préposition. إذن عكس ما رأينا بالنسبة للفعل المتعدي المباشر، فإن الفعل المتعدي غير المباشر يكون مرفوقا بمفعول به غير مباشر. مفعول به غير مباشر complément d'objet indirect. وكما رأينا ذلك في دروس سابقة فإن المفعول به غير المباشر يلحق بالفعل عن طريق حرف جر، بواسطة حرف جر par l'intermédiaire d'une préposition. وكمثال je parle à mon ami. Je parle à mon ami. أتكلم مع صديقي. أتكلم مع صديقي. هنا لدينا فعل parler وهو فعل متعدي. لماذا هو أولا فعل متعدي؟ لأنه احتاج أو رافقه مفعول به. ولماذا هو فعل متعدي غير مباشر؟ لأن المفعول به الذي ألحق به عن طريق أو بواسطة حرف جر وهو أ. إذن كتلخيص بالنسبة للفعل المتعدي في اللغة الفرنسية le verbe transitif، فإن الفعل المتعدي في اللغة الفرنسية هو ذلك الفعل الذي يكون دائما مرفوقا بمفعول به. مفعول به un complément d'objet. وتنقسم الأفعال المتعدية في اللغة الفرنسية إلى نوعين، إما فعل متعدي مباشر un verbe transitif direct وهو ذلك الفعل الذي يكون مرافقا دائما بمفعول به مباشر complément d'objet direct. والنوع الثاني هو الفعل المتعدي الغير مباشر un verbe transitif indirect وهو الذي يكون مرفوقا دائما بمفعول به غير مباشر يكون ملحقا له عن طريق حرف جر. وننتقل الآن أصدقائي للتعريف بالفعل اللازم le verbe intransitif. On appelle verbe intransitif نسمي فعل لازم un verbe qui n'a pas de complément d'objet هو فعل لا يملك أي مفعول به عكس الفعل المتعدي. Le sens du verbe intransitif معنى الفعل اللازم لا يتعلق إذن إلا بالفاعل. وأقدم لكم بعض الأمثلة. مثلا il pense هو يفكر. هنا الفعل المصرف هو penser وهو في هذه الحالة هو فعل لازم. لماذا؟ لأنه لا يملك أي مفعول به سواء مباشر أو غير مباشر. مثال آخر
Le poisson nage dans la rivière. Le poisson nage dans la rivière. أي أن السمك يسبح في النهر. السمك يسبح في النهر. هنا الفاعل هو le poisson. الفعل فعل nager. Dans la rivière هو complément circonstanciel de lieu. complément circonstanciel de lieu أي مكمل ظرفي للمكان وليس مفعول به. انتبهوا. Dans la rivière ليس مفعول به، هو مكمل ظرفي للمكان ويمكننا حذفه من الجملة، وكما رأينا ذلك في درس المكملات الظرفية فإن المكملات الظرفية يمكننا حذفها من الجملة دون التغيير أو الإضرار بالجملة. إذا بما أن الجملة لا تحتوي على مفعول به فإن فعل ناجي هو من الأفعال اللازمة. مثال آخر: Il a neigé pendant 10 jours. Il a neigé pendant 10 jours أي أنها أثلجت لمدة أيام. هنا الفعل المصرف هو neigé أثلج. pendant 10 jours هو complément circonstanciel de temps مكمل ظرفي للزمان. إذا في هذه الجملة لا يوجد لدينا أي مفعول به فإن فعل neigé من الأفعال اللازمة. مثال آخر: Il s'éloigne rapidement. Il s'éloigne rapidement أي يبتعد بسرعة. يبتعد بسرعة. هنا s'éloigner هو الفعل المصرف s'éloigner. rapidement هو adverbe ظرف، لكن وظيفته في هذه الجملة هو complément circonstanciel de manière، هو مكمل ظرفي للطريقة وليس بمفعول به. إذا في هذه الجملة لا يوجد أي مفعول به. إذا فعل s'éloigner هو من الأفعال اللازمة. إذا كتلخيص بالنسبة للفعل اللازم يجب أن تتذكروا 3 أشياء مهمة. Un verbe intransitif n'est jamais accompagné d'un complément d'objet أي أن الفعل اللازم لا يرافقه أبدا المفعول به. Un verbe intransitif peut seulement être accompagné d'un complément circonstanciel أي أن الفعل اللازم يمكن أن يرافقه فقط المكمل الظرفي complément circonstanciel كما رأينا ذلك في الأمثلة. Les verbes d'état أفعال الحالة مثلا être, sembler, paraître sont classés parmi les verbes intransitifs. أفعال الحالة تصنف ضمن الأفعال اللازمة. وقبل أن نختم هذا الدرس أصدقائي أقدم لكم ملاحظة مهمة جدا وهي un grand nombre de verbes sont tantôt transitifs tantôt intransitifs أي أن عددا كبيرا ومهما من الأفعال تكون أحيانا متعدية وأحيانا أخرى لازمة. وكأمثلة: j'écris une lettre أكتب رسالة. هنا فعل écrire هو transitif direct أي متعدي مباشر. j'écris أنا أكتب. في هذه الحالة فعل écrire هو فعل لازم. مثال آخر: il songe à son fils أي يفكر في ابنه. هنا فعل songer هو فعل transitif indirect أي فعل متعدي غير مباشر. il songe هو يفكر أو يتفكر. هنا فعل songer هو فعل لازم intransitif. مثال آخر: je rentre ma bicyclette أدخل دراجتي. هنا فعل rentrer في هذه الحالة هو فعل متعدي مباشر verbe transitif direct. je rentre chez moi أي أعود إلى المنزل أو أعود إلى بيتي. هنا فعل rentrer هو فعل لازم intransitif. وفي الأخير أصدقائي أقدم لكم هذا التمرين البسيط والذي يقول: dites si les verbes conjugués sont des verbes transitifs directs ou indirects ou intransitifs. أي حددوا ما إذا كانت الأفعال المصرفة في هذه الجمل هي أفعال متعدية مباشرة أو أفعال متعدية غير مباشرة أو أفعال لازمة. ستجدون رابط تصحيح هذا التمرين أسفل الفيديو. إلى هنا أصدقائي صديقاتي قد انتهى هذا الدرس الذي تعرفنا فيه على الأفعال اللازمة والأفعال المتعدية في اللغة الفرنسية.
إذا استفدتم من هذا الدرس شاركوه مع أصدقائكم، ولا تنسوا كذلك أن تلتحقوا بصفحتنا على الفيسبوك وتزوروا موقعنا على الانترنت. نشكركم على حسن المتابعة، وإلى الدرس القادم وإلى اللقاء.